اذا اجت بقلب المربع هذا رح اخذ كل المصاري. يلا يا رب يا رب يا لا لا يلا وقفت ما وقفت. لا ليش انا عم بروح هيك؟ اشفي هون كرمال النبي اشفي. ايوه روح لك، روح ساوي لك واشفي هون. يا خلف. ايوه ايوه امشي لك امشي عم بيعمل لك يا الله. اللعبة كتير صعبة بصراحة، صرنا نص ساعة عم نلعب وما حدا قدر يفوز، فهلا رح نقرب خط البداية، رح نعمله من هون.